بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حياكم الله، مرحبا بكم مع الإسلام ببساطة، وحديثنا عن القرآن كيف يشرح لنا الدين والإسلام والإيمان، ودخلنا في تفاصيل هذه المسألة من خلال أبواب مختلفة، ونحن الآن في باب رئيسي جدا جدا اسمه أصناف الناس. وقلنا أن تصنيف الناس مستويين، دنيا وآخرة. في الدنيا 3 أنواع: مسلم وكافر ومحارب. وفي الآخرة صنفان: مؤمن وكافر. الآن نأتي للتقسيم. بالنسبة للدنيا تحدثنا عن المسلم أنواعه وأحكامه، وفي الحلقة الماضية حدثتكم أن لما نقول كافر، تعريف الكافر في الدنيا هو غير المسلم، ما لها علاقة من يذهب الجنة والنار، هذه شغل آخرة. الآن احنا في الدنيا، فالكفار مشرك، كافر، جاحد، ملحد، وأهل كتاب، وتحدثت عن أنواع أهل الكتاب. الآن ما هي الأحكام الفقهية، لأن قلنا هذا التقسيم فقهي، التي تنبني على التعامل مع الكافر؟ التعامل مع الكافر القانون العام التعامل بالعدل، والتعامل بالحسنى مع البراء. تعامل بالعدل والتعامل بالحسنى، يعني ما نظلمهم، ما نسيء إليهم بأي إساءة، لا مادية ولا شفوية. أخلاقنا لا تسمح لنا لا بإساءة مادية ولا إساءة، حتى لو كانوا غير مسلمين، وحتى لو كفرونا وكفروا نبينا، هذا تعاملنا. طيب، إذن عدل وحسنى مع البراء. ماذا نقصد بالبراء؟ البراء هو عكس الولاء. ما هو الولاء؟ الحب والنصرة. ما هو البراء؟ عدم الحب وعدم النصرة، لكن فيها تفصيل. بالنسبة للبراء تختلف عن الولاء. الأصل في التعامل مع الكافر أن ما في هذا الود، هذا الحب، وما في نصرة. طب بس هل ممكن أحب بدون نصرة؟ الجواب نعم طبعا ممكن أحب بدون نصرة. أنتم ألا ترون أن في الإسلام يجوز لمسلم أن يتزوج نصرانية؟ ليش سيدنا عثمان رضي الله عنه ما تزوج نصرانية؟ بعدين أسلمت صحيح، بس هو في البداية كانت نصرانية. فيجوز للمسلم أن يتزوج نصرانية، هاي ثابت بالإجماع. طيب، هذه نصرانية غير مسلمة، إذن تعريفها أنها كافرة. احنا قلنا مسلم غير مسلم، غير المسلم كافر. هذا الآن غير المسلم، هذه غير المسلمة الكافرة، هذه زوجها يحبها، هل يجوز يحبها؟ طبعا. كيف زوجته وما يحبها؟ كيف؟ بس في فرق هنا. البراء أن عدم الحب وعدم النصرة ممكن يكون حب، ممكن واحد يكون عنده صديق غير مسلم ويحبه، هذا ما في مشكلة. المشكلة الحقيقية في قضية البراء ليست الحب، المشكلة هي النصرة. طب ماذا نقصد بالنصرة؟ النصرة بمعنى أن نعينهم ضد المسلمين أو ضد الأبرياء. احفظوها، ليس فقط ضد المسلمين. لا يجوز نصرة المسلم ضد مسلم إلا بحالة البغي، راح نتكلم عنها. لا يجوز إعانة مسلم على بريء، ما يجوز. ويجب معاونة المسلم ضد من يظلمه، لأن حق المسلم النصرة. الآن الكفار ما عندنا واجب النصرة تجاههم إلا إذا كانوا مستضعفين. يعني لو جيش نصراني تشكل، المسلم ليس مطلوب منا أن يشارك فيه، والأصل ألا يشارك فيه، وفيها أحكام فقهية تفصيلية أخرى. طيب، هذا هو التقسيم العام. إذن غير الكفار 5 أنواع، التعامل معهم فقهي ينبني على العدل والحسنى مع عدم النصرة، إلا إذا تشكل جيش نصراني لرفع الظلم عن مسلمين أو عن مستضعفين، أو تشكل جيش نصراني ولا كافر بأي صورة من الصور. بعض المسلمين يعيش في بعض هذه الدول ودخل الآن في جيش، هذا الجيش يدافع عن الوطن، دفاع مظلومين حق، هذا ما في مشكلة. أن يدخل المسلم للدفاع عن بلده، وهو بلده مثلا الدنمارك، فيكون في جيش الدنمارك يدافع عن الدنمارك، طبعا هذا ما هي مشكلة.
لأن هنا ليس نصرة على الظلم. إذا لما نقول نصرة يعني نصرة على الظلم. هذا بالنسبة للغير المسلم. بالنسبة للمسلمين يقول نصرة لحماية الإسلام. إذا النصرة مع المسلم غير النصرة مع غير المسلم. النصرة مع المسلم النصرة لحماية الإسلام. النصرة مع المسلم وغير المسلم هي لرفع الظلم ودفع الظلم، ولا يجوز النصرة لغير ذلك. وأما الحب فبالنسبة للمسلمين الأصل التعامل بالحب، بالنسبة لغير المسلمين الأصل التعامل بدون حب، لكن يوجد استثناءات مثل الزوجة والصديق. طيب إذن هذه أنواع الرئيسية. المسلم 5 أنواع، والغير المسلم أو الكافر 5 أنواع. في تصنيف ثالث في الدنيا في تصنيف ثالث، وهو تصنيف المحارب. والمحاربين 3 أنواع. المحاربين نفسهم واحد من 3 أصناف. قد يكون المحارب مسلم، وقد يكون المحارب كافر، وقد يكون المحارب إرهابي. وهذا التصنيف الذي أراه. من هو المسلم المحارب؟ محارب مسلم هذا له اسم في القرآن، هذا اسمه الباغي. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على مسلم بغى على مسلم ظلم فقاتلوا التي تبغي. إذن من هو المسلم الباغي؟ هو الذي يرفع السلاح على مسلمين، يرفع سلاح على مسلمين، أو يرفع السلاح، اسمعوا، ليس فقط على المسلمين، على أبرياء مستضعفين، ناس ما لهم ذنب، فيقوم يقتل فيهم. هذا مسلم. طبعا سنأتي للإرهاب بعد شوي. فهذا مسلم باغي. العفو، آسف. الباغي هو الذي يرفع سلاح على المسلمين. اللي يرفع سلاح غير المسلمين سنأتي مع أصناف الباغي. إذن من هو الباغي؟ مسلم يرفع سلاح على مسلم. الكافر الذي يرفع السلاح هذا اسمه محارب. هذا كافر ورفع سلاح، فهذا محارب. سنتكلم عن الحكم في كل الأصناف. الآن مهم جدا جدا أن نتكلم عن الصنف الثالث، لأن بعض الناس يخطئوا فيه، وهو الإرهابي. الإرهابي هذا قد يكون مسلم وقد لا يكون مسلما، ما لها علاقة. من هو الإرهابي؟ أنا لي تعريف دقيق شخصيا للإرهابي. الإرهابي هو الذي يمارس القتل أو الأذى على الأبرياء أو ممتلكاتهم لأهداف سياسية، وبالتالي أي قتل أو أذى، ليس بالضرورة قتل، يعني واحد لو دمر مبنى ما في أحد، مع ذلك هذا إرهابي. قتل أو أذى بشرط أن يمارس ضد أبرياء، أما ضد مجرمين هذا ما يسمى أذى، ما يسمى إرهابي. وبشروط أن يكون عنده هدف سياسي. الآن الذين فجروا الأبراج هذه في أمريكا، قد يكون هؤلاء الناس اللي فجروا عندهم مشكلة مع الحكومة الأمريكية. ليش أنت قتلت هؤلاء الناس اللي في الأبراج؟ علاقتهم؟ هؤلاء أبرياء، كونك تكره حكومتهم أحليت دماء كل الأبرياء، هذا إرهاب وجريمة وظلم كبير. فمن هو الإرهابي؟ قتل وأذى الأبرياء لأهداف سياسية. ليش قلت لأهداف سياسية؟ الذي يفجر أو يؤذي لأهداف مالية هذا حرامي، هذا عصابة، وهذا يفعلوه جماعات العصابات، يفعلوا هذا. فإذا هذا هو الإرهابي، قتل وأذى للأبرياء لأهداف سياسية. في التعريف معدد. لا أحد يقول لي والله ماذا والتعريف الإرهاب وما اختلفوا عليه يختلفوا عليه. أنا أحاول أكون دقيق قدر ما أستطيع، وهذا التعريف يعطيني جواب لكل الأسئلة. طيب الآن المحاربين ما هو التعامل معهم؟ المحارب، احفظوا القانون، يجب صده، يجب ردع المحاربين سواء مسلم أو كافر أو إرهابي، يجب قتاله، يجب منعه باليد وباللسان وبالقلب، يجب دفعه، لأن هذا منكر عظيم. ومن رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. ما يصير نسكت ولا أقول له مالي شغل، هذه مالي شغل ما يجوز. على الأقل بقلبك تقول هذا غلط،
فجماعة داعش هؤلاء المجرمين الذين آذوا الناس وآذوا الأبرياء وآذوا الإسلام نفسه، هؤلاء يجب قتالهم ويجب ردعهم ويجب التخلص منهم ويجب أن نتعاون كلنا عليهم. أنا ما يهمني نطق الشهادتين ولا لا، لأن دخل في أصناف المحاربين البغاة والإرهابيين، يعني هو باغي وإرهابي، فيجب صده، إلا في حالة واحدة، وهذا في القرآن. قال اسمعوا، حاولوا أن تصدوا هؤلاء، حتى الكفار حاولوا أن تصدوهم، لكن الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفة، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. شنو يعني؟ ايش يعني؟ ماذا تعني هذا؟ تعني أن إذا كانت قوتنا نصف قوة أعدائنا يجب أن نقاتلهم، سواء أعدائنا بغاة أو كفار أو إرهابيين، يجب أن نقاتلهم. بس إذا كنا قوتنا أقل من نصف قوتهم، يعني هم أكثر منا أكثر من الضعف، هنا لا يجب، ممكن بس لا يجب القتال، يعني ممكن نؤجلها لأن قد علم الله فينا ضعفه. هذا الصحابة الله سبحانه وتعالى خفف عنهم. فإذا هذه هي أصناف الناس في الدنيا، مسلم وكافر ومحارب، والتقسيم دنيوي. وبالنسبة لأهل الكتاب الله سبحانه وتعالى أعطاهم شوية استثناءات خاصة، أن يجوز الأكل من ذبائحهم ويجوز الزواج من نسائهم، يعني لهم معاملات فقهية خاصة معروفة. هذا هو التقسيم. واحفظوا هذا القانون الأهم من كل هذا كله، أن هذا كله تقسيمات دنيوية، نتعامل مع الناس بالمصالح والتعامل والأحكام الفقهية الدنيوية. أما التعامل في الآخرة ومن يستحق النار ومن يستحق الجنة فهذا حديثنا في الحلقة القادمة إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.